السلام عليكم، ازيكم؟ عامل ايه؟ ان شاء الله النهارده في الفيديو ده عن الجيت انجن سوليد وركس. بسيط جدا بس بنتعلم منه بعض الاوامر الجديده وبعض الفيتشرز اللي بنستخدمها مع بعض. وبعتذر على الغيبه الطويله وبدون مقدمات كتير. يلا بينا ونبدا باول بارت عندنا وهو البروبيلر. اوكي، عن طريق انا بس اختار التوب بلان، هكاري تو ريفرنس بلان. كل اللي علينا انا هجي من هنا واختار تو بلان. ماشي، هيكون على distance 110. اوكي، طيب كل اللي عليك انك انت تيجي على بلان 5. انا مثلا عايز اسميهم بسميهم، فممكن نعمل configure fit. طيب خليهم كده، تخليها بلان 1 وبلان 2. انت ممكن من البروبرتيز وتخلي ده مثلا بلان 1 عشان بس ايه يبقى الشغل مظبوط، وده كده هيبقى بلان ايه، بلان 2. اوكي، طيب انا هاجي على البلان الاولاني ده واعمل نورمال ايه، نورمال 2. طيب دلوقتي هاجي على البلان الاولاني اعمل ايه، اد سكتش هنا، وهبدا اخد امر كيرفز. هاجي من عند الاوريجين واطلع فوق وابدا اعمل ايه، كيرف هنا كده، واخد امر كيرف تاني وما اعمل دي كده، اوصل دي وابدا ادي الريشن البوينت ديت مع البوينت دي vertical relation and select smart dimension from this point to this point and add relation around a dimension around 122.7. بعد كده هتمسك من هنا البوينت دي وهتديها distance around كام، 3. بعد كده من هنا لهنا dimension around 36.9. ممكن تمسك البوينت دي وتظبطها من هنا. ممكن نخلي البوينت دي مثلا مع البوينت دي add relation vertical relation. نبدأ نحرك دي، الغي بس الريشنال كونسنت ده عشان تقدر تحرك دي ودي براحتك. طيب دلوقتي ننتقل بقى للبلان التاني. ممكن اعمل هايد للبلان رقم 1 واجي على بلان 2 and normal 2 and its sketch. هرسم نفس الشكل ده في البلان التاني عن طريق انا بختار كيرف وابدا ارسم كيرف كده هنا، وادي add relation البوينت مع الاوريجين and a vertical relation، والسمارت دايمنشن مسافة من هنا لهنا هتكون around كام، 128.6. طيب ابدأ بقى اظبط الدايمنشن. الديستانس من هنا لغاية هنا هتكون 32 point off. ممكن نمسك دي نشدها تحت شوية كده، والسمارت دايمنشن مسافة من البوينت دي للبوينت دي حوالي 32.85. ممكن بالكيرف وابدأ اعمل كيرف هنا كده، ممكن ابدأ سيلكت البوينت ده شدها كده، سيلكت البوينت ده شدها كده بالسمارت دايمنشن. distance من هنا
لقينا اراوند كام 3. تمام كده. انا بعمل كده عشان عايز اعمل الريشه بتاعت ايه التربينه. طيب دلوقتي هبدأ اخد امر ال 3D وبالكيرف هبدأ اوصل ده البوينت دي بالبوينت دي، وبالكيرف هبدأ اوصل البوينت دي بالبوينت دي. تمام. هبدأ بمجرد ما انا بس بدوس على اللاين ده او الكيرف ده اقدر اسلكت الجزء ده واضيقه كده الجزء ده واخليه يوسع معايا. مجرد ما ادوس هنا كذلك واجي هنا برضه ومضايق كده عشان تديني الشكل ده. تمام كده. كل على بس اروح الفيتشرز عشان اختار امر الايه امر اللوفت. زي ما اتفقنا عشان ندخل على اللوفتد محتاج منك 2 بروفايلز، فانا هختار البروفايل ده 2 بروفايل ده، ومحتاج الجايد اللي انا كيرف ده خلينا مثلا closed قصدي open and اوكي والجايد ده نختار الجايد ده. تمام. بعد كده ندوس اوكي. طيب دلوقتي طبعا انا فتحت وبدأت اعدل في الجايد بتاعي. مجرد بس بتعمل السكتش من هنا وتبدأ تعدل في الجايد شوية لانه مكانش ظابط اهو. شد دي بس كده شوية يعني بالوايم كده يعني السنس لغاية ما تظبط معاك يعني بس انت تدي شكل سيمتريك شوية. بعد كده تعمل ايه exit sketch. بعد كده select right plane normal to and sketch زي ما اتفقنا. بعد كده امر new line هاجي من عند origin كده اقوم طالع كده اوصل كده امشي شوية لورا وبالسمارت دايمنشن ابدأ دايمنشن من هنا لهنا كام 63.25%. بعد كده الجزء اللي تحت ده هيكون 166. عادي ممكن تشد دي كده شوية بالسمارت دايمنشن. هعمل امر فيلت ده قيمته كام 30 بالسمارت دايمنشن. distance من بوينت للبوينت تكون 37. تعال نجرب نمسك السكتش ونحركه هنلاقيه فري ديفاين بالنسبة للنص. طيب انا زي ما اتفقنا ممكن نجيبه هنا كده عايز تخليه مثلا فري ديفاين تدي من هنا لهنا دايمنشن برضه اصبح فري ديفاين. ممكن نلغي دايمنشن من هنا نبدأ نحركها شوية كده. بعد كده نضغط اوكي. بعد كده ممكن خلينا بس نفتح نظبط تاني الجايد بتاع
او تعال الاول نعمل السويبت. امر السويبت لا هنعمل ريفولف. تمام. امر ريفولف ان انا بختار الجزء ده مثلا وده هنا اكسس اوف ريفوليوشن اللي هو ده. بعد كده اضغط ايه اوكي. هاجي مع ال 3 سكتش ديت وابدا مثلا اظبطها شويه. عملت هنا edit. بقت بالشكل اللي قدامك ده دلوقتي. طيب دلوقتي انا عايز اكرر الباترن اللي فوق ده من خلال ان انا بس الاول اظهر الاكسس بتاع الجزء ده. دوست عليه وبعد كده دوست على ريفرنس وبعد كده ممكن ادوس اكسس بعد كده اضغط ايه اوكي اظهر الاكسس بتاعه. تمام. طيب بعد كده هروح على linear pattern. نختار ان هو circle pattern. اسلكت الجزء ده وهقول ان انا معايا كام باترن هنا. معايا حوالي around 50 معذرة 30 وهديهم equal spacing واضغط ايه اوكي. بقت بالشكل اللي قدامك دوت. دلوقتي بقى اختار right plane normal 2 and sketch وابدأ اخد امر new line. هعمل لاين هنا كده ولاين هنا. تعال اظبط اللاين ده كده. ممكن نخليه ميد بوينت لاين مع الاكسس ده. لو احنا مثلا خدنا بوينت كده بالشكل ده و generation constant وخلينا ده كذلك ميد بوينت. وبعد كده اديت ريليشن البوينت اللي هي اساسا واخده من ريليشن ميد بوينت مع اللاين. ومجرد ما ندوس عليها مع السنتر لاين وخليها كونستنت اصبح اللاين ده equal spacing في الايه في two directions. ومجرد ما انا هختار smart dimension وهبدأ ادي dimension من هنا لهنا هيكون around 15 والdimension من هنا لهنا هيكون around كام يا شباب 78. اقوم select اوكي. ومن الفيتشرز اختار السبليت لاين. كل اللي اعمله هنا اختار الفيس ديت واضغط اوكي. تمام بحيث ان هو يفصل لي دي فيس واحدة ودي فيس واحدة ودي لوحدها. خلاص كده. بعد كده اجي على فرونت بلان نورمال تو اند سكتش. بس انا الفرونت بلان عايز الفرونت بلان هنا مثلا. فممكن لو عملنا سكتش او خدنا ريفرنس بلان وهيبقى هنا اوكي. بلان 3 بقى اجي نورمال تو عليه واعمل ال سكتش واختار سيركل واقوم عامل الدايرة بتاعتي وابدأ ادي dimension هيكون around كام 76.41. بعد كده اضغط اوكي. ومن الفيتشرز اروح على curves ellipse and spiral هعمل reverse direction وهبدأ اختار النوع بتاعي او defined by pitch and resolution. وهختار في البارامترز هنا عندنا هختار الكونستنت pitch والبيتش بتاعي يكون 92 والريفوليوشنز هتكون 2 ريفوليوشنز والستارت انجل 180 وهنخليها ايه كلوك وايز. تمام كده. تمام. بس خلينا الاول التبر هيليكس بحيث ان هي تبقى واخده ايه الانطباع بتاعي اللي هو الشكل ده اللي هو المخروطي. فيبقى 11.4311434 ديجري واضغط ايه اوكي. وهعمل تبر ايه اوتر بس كده ماشي. واضغط اوكي بحيث انها تبقى بالشكل قدامك دوت.
طيب ممكن اجي على البلان ده واعمل له هايد كده الاول. تمام، بعد كده اجي على الفرونت بلان نورمال تو اند ايه اند سكتش. بعد كده اختار convert entities، اختار الإيدجز ده. بعد كده اختار الأوفست، اختار الكيرف ده. بعد كده هعمل ريفيرس 5.5 واضغط اوكي بالشكل اللي قدامك ده. بعد كده بأمر اللاين هوصل دي بدي، واخد أمر اللاين واوصل دي بدي. تمام، ده احنا غلطنا غلطة، المفروض دي اساسا كانت تترسم على البلان 3. باعتبار ان البلان 3 هو الفرونت بلان مفيش مشكلة. ممكن اجي على البلان رقم 3 واعمل ايه add sketch، وهبدأ على convert entities واختار دي كده. واختار دي ودي واضغط ايه اوكي. تمام، بس ممكن دي بعمل لها هايد، السكتش ده اعمل له هايد الشكل ده، والهيلكس اند سبير برضه اعمل له هايد. تمام، ممكن بقى نروح على الكيرفز واختار السبلاين لاين، اختار دي، وهنا هختار الجزء ده الفيس دي واضغط ايه اوكي، بحيث ان هي ايه تاخد الشكل او تطبع عليها يعني. ممكن بقى تخفي البلان ده وتخفي السكتش ده خالص. ممكن نخفي الاكسس دلوقتي. ممكن بقى تبدأ بقى من الابيرنس، يعني مثلا ثانية هنيجي هنا كده مثلا هنضغط appearance body، خلينا ده لوحده. طيب احنا هنعمل على الفيس دي لوحدها، هنخليها مثلا باللون اليلو واضغط اوكي. وبعد كده اجي على الفيس دي لوحدها مثلا خليها بالبلاك واضغط ايه اوكي. اجي على الفيس دي لوحدها خليها باللون ده واضغط اوكي. ممكن اجي على الريش ديت اللي عندي او السيركل باترن كله خليه باللون ده، ودي معانا اضغط اوكي. وممكن الفيس ديت برضو خليها مثلا باللون الاحمر واضغط اوكي. بعد كده هاجي على الفيس دي normal to and sketch، اختار circle، حاول اظهر السنتر بوينت، يعني المفروض ان احنا كنا رسمنا الجسم كله عند اورجن بس حصل مشكلة. كنت تحط تعمل سيركل في اي حتة وبعد كده تخليها كونسنتريك، يعني مفيش مشكلة. انت ممكن تعملها كده وتسلكت ليها والجزء ده وتخليها يكون ايه كونسنتريك، وبعد كده تضغط ايه اوكي. بالسمارت دايمنشن اد سمارت دايمنشن كام 40، في جاب سيكنس او اكسترود كات 38، ونضغط ايه اوكي. وممكن كده بقى من الابيرنس تاني هختار الميثود كروم، اختار البولشت كروميوم، اختار الفيس ديت. تمام، طيب وابدأ سيف بقى البارت ده كده لوحده، اعمل سيف.
ده كده بارت 1. ممكن تسيبه بارت 1 او تكتب واحد propeller ضغط ايه سيف. انتقل للبارت الجاي.